ناظر المباراة ويحرس مرمى ميلان في هذه الأمسية الشاب الصغير الذي لم يبلغ أو تخطى فقط 16 من عمره. والنظرات مرة أخرى للكبير بكل معنى الكلمة هنا، الحديث عن كريستيان أبياتي، طاقم تحكيمي حاضر في هذه المباراة، لعله واحد من أفضل الحكام في كرة القدم الإيطالية، نيكولا ريتزولي القادم من ميراندولا، طبعا القرية الإيطالية، هو من يحضر في مباراة اليوم. الرجل البالغ من العمر 44 سنة، هذه المرة الثالثة التي يحكم فيها قمة بقمة أو بقيمة ميلان وروما. وكما مباراة اليوم بالوتيلي موجود كذلك بهذه المباراة، الذي ينقل الكرة في الجهة الأخرى. وصلت المان، يتعثر نابولي أمام فروسينوني، يفوز في هذه المباراة يكون ثاني، بينما محمد صلاح عند الكرة الآن. هذه محاولة لا زالت قائمة بيانيتش وارسلت في الجهه الاخرى، محاوله قائمه الان جود روما، ولكنه ودع امام ريال مدريد في دور 16. لدينا محاوله من جانب محمد صلاح، والكره مره الكره في الجهه الاخرى، واستقبال جيد معتاد من جانب محمد صلاح مع روديجر، من اطلق كل المواهب والامكانيات لهذا اللاعب. هذه محاوله، لكن نعم في وضعيه تسلل ما بين محمد صلاح وميراليم بيانيتش، اللاعب الذي لا زالت ايضا الايام القادمه ربما ما يتعلق بطبعا مستقبل هذا اللاعب المطلوب كما يعلم الكل من العديد من الانديه. واخر الاخبار تقول الرجل الذي توج قبل قليل بطلا للليغا الاسبانيه مع فريق نادي برشلونه. بعد وتبع مانويلي لوكاتيلي، والكره للامام باتجاه محمد صلاح، لكن تاتي التغطيه من جانب ديتشيليو عند، والحديث كذلك واحد الوجوه والرموز الكبيره جدا في تاريخ كره القدم الايطاليه. هذه محاوله كره لخارج ارضيه الملعب فريق نادي ساسولو، وان يفوز هو في هذه المباراه عندها لن يكون ميلان بحاجه الى المباراه او المدرب السابق. هذه محاوله محمد صلاح، هذه خطيره، تسديده خارج الملعب. استعجل محمد صلاح فيها شوي، استعجل محمد صلاح، كان بالامكان مثلا يتقدم اكثر للامام، خياراته كانت اكثر، لكن شوف الكره اللي اعيدت وبالخطا، ولاعب سريع بقيمه صلاح امام ميكسيس، في اعتقادي كان بالامكان افضل في الكره الماضيه من جانب محمد صلاح، لكن كره خطيره جدا، كره خطيره جدا كانت حاضره في الكره مونتيليفو، لكن خطيره. محمد صلاح الان، هذه خطيره، فرصه، جول جول محمد صلاح في السان سيرو. الفرعوني يسجل، الفرعوني يسجل، محمد صلاح ياتي بالهدف الاول، وسهل دفاع ميلان، سهل جدا دفاع ميلان. شوف الكرات من العمق، طبعا ما في تسلل لان التغطيه موجوده، والتقدم السريع جدا من الممتاز من محمد صلاح، هذه المره في المكان السليم. يا سلام يا سلام على النهايه، النهايه الواثقه، النهايه المنطقيه، النهايه الرائعه جدا. محمد صلاح يعلن اهداف المباراة ويعلن بداية اهداف المباراة، وبالتالي الدقيقة 19. شوف اخواننا المصريين هم في ميلانو ومع مصر العربية طبعا ياتون من كل مكان الاخوه المصر، لكن كره ستروتمان بالفعل جميله جدا، والنهايه اجمل تاتي الان، والهدف الاول في المباراه كره ستروتمان، بعد ذلك نقل الكره، والنهايه بهذه الصوره امام دوناروما. ما كان في خوف، ما كان في استعجال، بل كانت الثقه واضحه، والهدف امام، والكره لا زالت ولكن تبعد، وهو يقول هذه محاوله باتجاه محمد صلاح، العرضية للأمام عند حارس المرمى دوناروما. محمد صلاح وكأن أحد من اللاعبين في نادي روما عاتبه، ولذلك يقول ماذا عساي أن أفعل أفضل من ذلك. هو جاء بالعرضية، لكن العرضية عند هذا لحراسة مرمى إيطاليا مرة أخرى. روما رودي غارسيا ليس بهذه الواقعية، هذه الاستمرارية، وليس بهذه النتائج اطلاقا. هذه محاولة كرة خطيرة لأن يقدم النتيجة الإيجابية من أجل المشاركة الأوروبية. الكرة الأمام، ولاحظ الآن الاعتماد كله على بطء المدافعين وعلى سرعة محمد صلاح.
يعني بانهم قادرين على الى تشيلسي حي الى عالي. هذه كره في المكان السليم جميله ملعوبه الى بيانيتش، محاوله قائمه، التسديده والتصدي من لا، وعنده حق في ذلك. شوف كل الطرق مهيئه للوصول الى طريق روما في هذه المباراة، لأن الثقل الكبير، البطء الكبير في الحركة في الشوط الأول عزيزي المشاهد مرة أخرى السيناريو المعتاد في الشوط الأول، والكرة بعد ذلك أن تعلن حقيقة تقدم روما. الحالي نيكولا ريتزولي يعلن الآن أو سيعلن الآن، وهذه المباراة رقم 35 بالمناسبة التي يديرها لروما. روما مع هذا الحكم 13 فوز 12 تعادل 8 هزائم، وتحت أنظار كبير جدا توتي هنا الذي بالتالي يتابع المباراة ويشاهدها، وهو الذي قال عنه يوما من الأيام أوزفالدو الأرجنتيني الإيطالي الذي لعب له جميلة باتجاه طبعا صلاح، ولكن طويلة على صلاح نعم إلى خارج أرضية الملعب في الكرة الماضية. شوف هذه اللعبة اللي فيها نقلة جميلة جدا من جانب ميراليم بيانيتش، ولاحظ هنا أيضا استقبال من جانب محمد صلاح، وهنا عن طريق محمد صلاح دائما يبحث عن التقدم للامام، وتبعد من جانب بيرزيو. طبعا رومانيولي عفوا مع فريق نادي روما جاء بعد ذلك الميلان. هذه محاولات قائمه الان، لدينا ميسي يعني شمس جديد يقدم الاضافه. محمد صلاح لاحظ العمق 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 الميلاني، العمق الميلاني المضروب، وسرعة صلاح كادت أن تأتي بكرة خطيرة ثانية عزيزي المشاهد في الكرة الماضية. جاب اللقطة، لكن هذه اللعبة اللي انفرد فيها تقريبا وحاول محمد صلاح، لكن بعد ذلك طبعا في مقاعد من يونيو القادم عبر قنوات بير سبورت. فينتورا جاكومو اللاعب الذي يلعب مباراة رقم 100. أنشيلوتي لاعب للفريقين، دانيال ماسارو لاعب للفريقين، وايضا اليوم لاعب للفريقين ترك ارضيه الملعب رومانيولي والشعراوي. احتفل ميلان الفنان، عينك على الساحر ميراليم بيانيتش، والكره انتهت، وقصه هدف جميل ملعوب من جانب وهدفا في الشوط الثاني. وتصور عزيزي المشاهد عن امامي والكمال. قائمه محمد صلاح، الفريق يلعب كره القدم هكذا يعني بلا تخطيط. اعتقد اذا ذهب ميلان بهذه الصورة للمباراة النهائية لكاس ايطاليا امام اليوفنتوس، اعتقد ان الامور ستكون صعبة على فريق نادي ميلان. انا لو كان القرار قراري، وطبعا القرار مو قرار، كان يشوف تدريبات الفريق. شوف طالي 36 هدفا، الرقم السابق باسم نوردال في حقيقة 35 هدفا، وطبعا كان مع ميلان في عام 1950. يا إلهي ما فعله هيغوايين في هذا العام حدث تاريخي عزيزي المشاهد، يحطم رقم كان صامدا باسم لاعب ميلان نوردال السويدي في خاطر أكثر. حال ميلان ولا نظرات كريستيان أبياتي. كرة هذا توتي يتقدم للأمام، لكن ما فيها شيء. نعم ما فيها شيء. الاهتمامات الآن على بطولة الكاس والمباراة النهائية التي تالي يرسل كرة في المكان السليم. البحيرة الرائعة جدا عندما لعب مباراة الأولى، وهذه كرة خطيرة والتسديدة. هدف ثالث، نعم إيمرسون دخل بديلا وسجل الثالث لروما عزيزي المشاهد. ليلة للذئاب هذه الليلة، روما يضرب بقوة، روما يسجل 3 أهداف، روما يزيد آلام وجراح فريقنا. لكن شوف ابن 39 ما الذي يفعله؟ ياتي بالكعب في هذه اللعبة، وبعد ذلك صلاح، وبعد ذلك إيمرسون اللي كنا نتكلم ونقول بأنه يذكرنا بإيمرسون اللي لعب للفريقين الكرة الماضية جميلة. والهدف الثالث لفريق نادي روما، وروما صار عنده 83 طبعا. والمباراة عزيزي المشاهد والصورة جميلة، والكرة في المكان السليم. قليلا من الاحترام في ملعبه ب3. نتكلم عن 4 لا شيء،
وكان بالإمكان عزيزي المشاهد أن نتحدث عن 5 أهداف نظيفة مثلا، لأن هناك فرص كثيرة جدا أتيحت. ومحمد صلاح الآن يترك أرضية الملعب بعد أن افتتح الثلاثية، ويترك مكان الآن للبوسني اللي هو طبعا تشيكو. صلاح